والطرش بالعمبو والليمون وما ادري شنو ترتيبات. وخلونا نبدي بدون ما نضيع اي وقت، لان صراحة ريحتها اشبه بالخيال. راس كامل طبعا، وهاي الكراعين مال بقر. يلا شوفوا الصوت، اسمع الصوت، شنو؟ شوفوا لي، سمعوا لي، يلا بسم الله. ما شاء الله على باجة العزائم، باجة العزائم. شوفوا لي اياها. والخبز الحار اللي جبته منهم همين. باجة دسمة ورهيبة. الطعم خيالي يا ابطال، صراحة الطعم من اروع ما يكون. شوفوا لي الخدود مالت الخروف، هب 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 هب. شنو هاي الخدود؟ شنو هاي الترتيبات؟ شوف الخبز، اوبو. يلا لحمة راس.